جنبه. شو صار بعدين بالساعة؟ أنو ساعة؟ اللي لقيتها قدام المطعم. مو قلتي لي جربانة؟ مبلا، بس شو سويت فيها؟ أنا شو سويت فيها؟ مو على أساس أنت رميتيها بالزبالة تقبريني؟ والله؟ شو بنا صبوحة، الظاهر صار لازمك دور الذاكرة. قصدك ختيرت؟ لا شو ختيرتيك أنت، غصن البان خشبة يابسة قدامك. ايه ها، تسلم لي هالملافظ. بس أنت بتعرف ليش سألتك أنا على الساعة؟ ليش؟ لأني شفتها بإيد بوسينة. شو جاب بوسينة على الدق؟ ما هذا اللي محير. لا تكوني ما رميتيها بالزبالة؟ مبلا، أنا رميتها بإيدي. أصبح شو؟ شو بيعرفني؟ يا دخيلة، الساعات كلها بتشبه بعضها، بجوز تكوني مخربطة. بجوز، بس بس شو؟ كمان بوسينة كانت مضيعة ساعتها ولقيتها. صدفة. قولتك الصدف كتيرة بحياتنا.